كفى يا هاجر، كفى. أؤكد لك أن حمد حي، إنه أخي وهو عزيز علي. لو حدث له مكروه لا سمح الله لما رأيتني متماسك كما ترين الآن. اتصل بي وقال كلاما يختلف عن كل ما قاله من قبل، وكأنه يعتذر، ثم تحدث وكأنه يتنبأ بموته أو مقتله. أعلم. تعلم؟ هل هذا يعني أن هاتفنا مراقب؟ رغم أن وظيفتي تمنعني، ولكني سأقول لك الهاتف مراقب. ما دمت تقول إن الهاتف مراقب وإن حمد مختبئ في مكان ما، ألا تستطيع من خلال مصدر المكالمة أن تعرف أين هو؟ أنا مستعدة أن أذهب إليه وأحاول إقناعه، المهم ألا أفقده. يا هاجر، حمد ذكي جدا. كنت دائما أحسده على ذكائه، ولكن للأسف استخدم ذكائه باتجاه خاطئ. كلهم أذكياء، كلهم. هل تعني أن المكالمة... حمد استخدم هاتفا جوالا وليس أرضيا كي لا نصل إلى صاحبه. يبدو أنه استعمل شريحة لمكالمة واحدة، تلك التي أجراها معك. تقصد أنه لم يكن صادقا في حديثه معي، وأنه أراد فقط أن يموهكم؟ أنا لا أعرف ما بينك وبينه، ولكنني متأكد أنه لم يكن في السيارة عندما انفجرت، أو هكذا أعتقد. لا تسلم أي مواد لأي كان في وضح النهار كما فعلت في المرة الأخيرة. هم يبعثون إلي من يستلم بوضح النهار. لا يهمني هم، فهم يخاطرون دون حسابات أو تبصر من أجل أهداف لا تهمني أيضا. الأمر الثاني، لا أريدك أن تظهر أمام من يأتون إلى المزرعة، لكن أفاجأ بوجودهم. حاول أن تتحاشى أن يروك، فربما كان منهم من يعرفك. أعرف أن من يأتي لرؤية الخيل لابد وأن يرى السائس، لهذا سأحضر غيرك للعناية بالخيل، وتقتصر أنت على عملك فقط. هذا أفضل. إن علمت أي شيء سأخبرك، ولكني في ذات الوقت سأقوم بواجبي. حمد الآن سيكون مطلوبا لدينا، خاصة إذا علمنا أنه قام بتفجير سيارته متعمدا. لم تعد تخبرني شيئا عن المطعم. لا جديد أخبرك به. وكيف هو العمل؟ تحسن بعض الشيء. هل ما زالت اللافتة موجودة؟ لا، فقد نزعتها وصرفت النظر عن الفكرة. وعن فكرة الهجرة؟ كانت تلك وليدة قلق وخوف، ولكن الأمور بدأت تعود إلى طبيعتها. فمنذ تفجير مجمع جوهرة السلام لم نسمع بعملية كتلك. ألم يظهر شيء جديد عن الفاعلين؟ لا، وإن ظهر شيء فلم يعلن عنه. أخشى أن يكون الناس قد اعتادوا على هذا الوضع وأصبحوا يحسون به وضعا طبيعيا عليهم أن يعيشوا معه. الحياة تستمر، فللحياة قوتها التي تجابه بها كل الظروف. علي أن أذهب. ستتأخر؟ الليلة خميس والعمل كثير. مري إن كنت ترغبين. حسنا، إلى اللقاء. إلى اللقاء.
مرحبا. أهلا. لم تأتي منذ مدة. ما زلت تذكرني؟ طبعا. الشخص الذي كان يأتي معي إلى هنا، هل تذكره؟ السيد مأمون. أجل. لم يأتي منذ الانفجار. لماذا ربطت عدم مجيئه بالانفجار؟ مجرد خاطر. حسنا، أريد قهوة سكر قليل إذا سمحت. حاضر. للمشفى؟ أجل، مراجعة فقط. أرجو أن أنتهي من هذه الأربطة نهائياً. أستطيع أن أخذك، فليس لدي عمل. لا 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 لا، لا داعي لذلك. عودي إلى عملك. شكراً يا وداد. إن جاء، هل أخبره شيئاً؟ لا أبداً، اشتقت إلى هذا المكان فجئت إليه. أهلاً بك في كل وقت. حسناً، شكراً. عفواً. أعترف بأنني فشلت. لم أستطع اجتذابه، بل على العكس أحسست بأنه يزداد نفوراً، خاصة بعد أن تصادق مع ابن دكتور جواد لبيب. لا أدري، نسيت اسمه. من؟ شاب شديد الحماس، يحب الجدال، ويدعي بأنه يتكلم باسم الإسلام الصحيح المعتدل المتسامح المتنور. ادعاء هؤلاء أشد خطراً وأكثر كيداً. أي اعتدال وتسامح في الحرب على الشرك وأهله؟ على كل حال، دعك من عادل. أريدك منذ الغد أن تذهب إلى إخوانك في بيت الجماعة وتبقى هناك. قد يحتاجونك فيما يعدون. سأفعل. ألو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ألو. نعم. ماذا؟ حول مريم؟ كيف؟ والحصار على الحوالات والحسابات البنكية؟ أليس هناك صعوبة في المراجعة؟ نعم. ليس عن طريق البنك؟ نجم الدين خطاب. حسنا. سأتدبر الأمر وأخطط له. نعم، سأخطط له. نعم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لقد استطعنا أن نصل إلى السائق، بل إلى صاحب السيارة الذي أبلغ المفرزة الغربية بالانفجار. كان قد ترك عنوانه. وبعد، هل تم استدعائه واستجوابه؟ أجل. ماذا قال؟ أنه بعد أن مر بمكان حادث الانفجار وعلى مبعدة منه استوقفه رجل أقله معه بالسيارة. بماذا تحدث؟ كان صاحب السيارة يحدثه عن ضخامة الحادث وعن حطام السيارة. والرجل الآخر؟ بدا وكأنه لا يعلم به، أو أنه غير مهتم به، هذا على حد قوله. وبعد؟ عندما أخبره صاحب السيارة بأنه سيمر على أقرب مركز أمن لإبلاغهم بالحادث وطلب منه أن يأتي معه، رفض ونزل عند أول مكان كان قد وصل إليه. هل قدم صاحب السيارة وصفا للشخص الذي ركب معه؟ سألته عن ذلك فقال كان ظلام، وكان اهتمامه بالحادث يمنعه من التأمل بالرجل الذي كان يركب معه، وكل ما عناه له أنه يقل رجلا في منطقة مقطوعة. هذا كل شيء. كل شيء ولا شيء في آن معا. هل دونتم إفادته؟ بالطبع. شكرا. عفوا. كل هذه الأفكار لن تصل بنا إلى النتيجة المطلوبة. أرى أن نرجع إلى فكرة زرع المتفجرة في سيارته. لكن علينا أن نحتاط هذه المرة كي لا يتكرر معنا ما حدث في المرة السابقة. كان تدبير أراد الله أن ينقذه به. فمن يضمن هذه المرة؟
أرى أن نزرع المتفجر تحت مقعده في السيارة. رشيد أصبح أكثر حذرا وحرصا بعد المحاولتين السابقتين، ولهذا يجب أن لا تفشل الثالثة، وإلا سنبقى ننتقل من فشل إلى فشل ولا ندري أين ينتهي. سأتدبر هذا الأمر وسأحتاط بشكل دقيق. اخترتني أنا من بين الطلبة. لا، لم يقتصر الأمر عليك، ولكن أنت ابن فرج الطحان والعرق دساس. ربما كان فيك بعضا مما كان في أبيك. كان أبوك من خيرة المجاهدين. اسمع، لن أطيل الوقوف معك هنا لأن هذا يثير الشبهة، ولكن دعك من هذه الكتب التي يوزعونها عليكم في مدارس الظلال هذه، وخذ هذا الكتاب واقرأه. ما هو؟ اقرأه ستعرف، وحدث زملائك عنه، وعندما ألقاك مرة أخرى سأصحبك إلى من تحدثت لك عنه. متى؟ اخفي هذا الكتاب جيدا، يجب أن لا يراه أحد معك. متى؟ ستعرف عندما تنتهي حلقة الدرس. صحتك جيدة والجرح يلتئم. الحمد لله. قبل الفحص كنت تسأل عن غريمك. لا، ليس غريمي ولا خصمي ولا حتى عدوي، إنما سألت عن مريض. نقل إلى مستشفى الأمراض العصبية، مكانه هناك الآن. على ابني قام. تفضل يا نهى، شكرا. حالته العصبية إذن هي التي أنقذته من التحقيق ومن السجن. أعصابه المنهارة وفقدان الذاكرة قد يكون مؤقتا. كيف أعصابك أنت؟ أعصابي قوية. ماذا هناك؟ أخشى أنك لن تتمكن من استخدام يدك للقيام بأي جهد عضلي كحمل شيء أو قيادة السيارة. ألم تقل إن الجرح التأم؟ الطعنة في الكتف أصابت عصبا له علاقة بالساعد والذراع، يمكن أن تحركها، لكنك لن تتمكن من القيام بها بأي مجهود. قد يكون هذا مؤقتا إن رجع العصب إلى حالته الطبيعية، وإلا قد يكون دائما. يمكنني أن أعتمد على يد واحدة في كثير من الأمور، ولكن السيارة تعتمد على سائق. لا أستطيع أن أعتمد. أنت مضطر. الدكتور سعيد مرتضى. الدكتور سعيد مرتضى التوجه إلى غرفة العمليات. شكرا. عن إذنك. مرحبا. أهلا وسهلا. هل تذكرينني؟ طبعا أذكرك. كيف الحال؟ الحمد لله. كيف حال هند؟ آخر مرة رأيتها كانت بخير. الحمد لله. أبناؤك؟ نعم. ما شاء الله، حماهما الله. لا تدعيهما يغيبان عنك. تركت ابني يغيب عني. هوني عليك، هوني عليك. مع السلامة. مع السلامة. السلام عليكم. عليكم السلام. اجلس. هذه المعاملات قد تكون معقدة بعض الشيء، ولكنها دقيقة ومهمة وتحتاج للسرية. السرية؟ نعم، السرية. السرية يجب أن تسري على كل من ليس له علاقة عملية بالشركة. عادل بالرغم من أنه ابني وصديقك، لكنه لا يعمل بالشركة. فهمت. حتى الآن لم أفهم، لماذا لا تريد أن تتكلم؟ يا أستاذ رشيد، الذين يسمعون كلامي ويتبعون أحسنه
سيعرفون ما سأقول. عقولهم ستردهم عن الانزلاق إلى تلك المهاوي. أما غيرهم فاسمح لي. أتفهم الموقف، ولكني لا أجاريك في تشاؤمك هذا. في أي شيء سأقوله سأظلم أحدا. فقد ظلمت أهلي وظلمت نفسي، ولا أريد أن أسيء إلى أحد بفعل أو قول. أرجوك اعذرني، لا أستطيع. انتهى الأمر؟ إلى اللقاء. وعليكم السلام ورحمة الله. لم أذهب اليوم، ولن أذهب غدا ولا بعد غد، ولا في أي يوم آخر. هذه مدارس الطاغوت، تفسد الإيمان وتعلم الشرك. من قال لك هذا؟ ثم ما هذا الكتاب الذي بين يديك؟ لا شأن لك به. دعني أراه. قلت لك لا شأن لك به. ما هذه اللهجة التي تكلمني بها؟ هذه لهجتي. تعال هنا، هات الكتاب. إعداد القادة الفوارس في هجر فساد المدارس؟ ما هذا يا حسن؟ ما هذا الكتاب؟ هذا ما يفيدني في دنياي وفي آخرتي. من لا يكفر الكفار فهو كافر. أنت وأنت وأنت، عليكم جميعا أن تكفروا الكفار. هل أنت من ولاة الأمر؟ أدب. بتكفير الكفار. علي أن أعتاد على هذه العلة، ولكنها هينة ما دامت لا تمنعني من الكتابة ومن الغزل والكلام. قلت إنها مؤقتة. مؤقتة إن شاء الله. أهلا. يدي. أهلا. عودا إلى غرفتكما، بابا متعب قليلا. هيا. أو هذا أقصى ما في الأمر يا ليلى، ألا أتمكن من حمل أولادي. أنت تحملنا كلنا يا رشيد، ليس بذراعك. لم يذهب إلى المدرسة منذ متى؟ هذا هو اليوم الثاني. لماذا لم تخبريني يا زهرة؟ لماذا؟ ظننت أنه سيذهب اليوم، لكنه بقي طوال اليوم ممسكا بذلك الكتاب يقرأه، ولم يكلم أحدا حتى خرج. أي كتاب؟ كتاب غريب اسمه إعداد القادة الفوارس بهجر فساد المدارس. ما هو هذا الكتاب؟ لم أعرف منه غير اسمه. كتاب غايته تنفير النشء من المدارس والجامعات والدعوة إلى المدارس الدينية. يعتقدون أن هذه المدارس والجامعات مدارس طاغوت. كيف وصل هذا الكتاب إلى ابني؟ دعاة هذا التوجه كثر، يصطادون الشباب ويغسلون أدمغتهم. فرجوك أريد ابني. هون عليك يا زهرة، هون عليك. أنا أعرف كيف أجد حسن وأسترده. منذ متى خرج؟ منذ ساعات. لا أعرف، لم أكن بوعي لأعرف. لا، علينا أن نحتفظ بوعينا، فهو الذي سيحمينا من هذه المخاطر. سأدخل لأطمئن على أمي، لم أرها اليوم. أنا لم أشارك في قتال أو جهاد بشكل مباشر، بل اكتفيت بالدعوة والتبليغ كما طلب مني. وكما يقولون أنا صاحب كلام ولسان، ولست بصاحب قتال أو سنان. تعرف معنى السنان؟ طبعا، رمح. الشيخ نعمان سيجيب على كل الأسئلة التي ترد على خاطرك. اسمع يا حسن، أرجو ألا يسوءك هذا الأمر.
عندما نقترب من بيت الشيخ نعمان سأضطر إلى تعصيب عينيك. ألا تثق بي؟ أثق، ولكن أنت فتى لازلت طري العود، وإن كنت واثق الإيمان. وما يهم إن أغمضت عينيك لدقائق ما دام قلبك متفتح للدعوة والإيمان بها. حبيبي، أنا مضطرة لأن أتركك وحدك. الأطفال جدا متشوقون لرؤية ملاك طفلة هند. لا مانع لدي، لكن أنت تعرفين هند يا حبيبتي لا تحب شغب الأطفال. كانت، الآن لا تحب إلا شغب الأطفال. كما تريدين. إلى اللقاء. إلى اللقاء ياسمين. إلى اللقاء. إلى اللقاء. هذا حسن ابن فرج الطحان، فتح الله قلبه لدعوة الإيمان. بورك فيك يا بني. كان أبوك من خيرة المجاهدين في أفغانستان، ولا أدري ما الذي أصابه بعد أن من الله عليه بالخروج سالما من غوانتنامو. حسب أن للجهاد حدودا يقف عنده قبل أن يثبت الله حكمه في الأرض. عليك يا بني أن تكمل ما بدأه أبوك، هي لتنضم إلى إخوانك في الداخل. أين حسن ليأكل معنا؟ حسن ليس هنا يا عمتي، عندما يرجع سيأكل. ماذا ستفعل؟ سأتركه لبعض الوقت يفكر فيه، وأنا متأكد أنه سيجد طريقه إلى البيت. لا يا فرج، لا، أخاف عليه أن ينجرف معهم. لحسن عقل يديره، أنا متأكد من ذلك. ولتكن هذه تجربته مع نفسه. تجربة؟ أية تجربة؟ حسن ما زال صغيرا سهل الانقياد، ثم أنت كانت لك تجربتك، فماذا كان منها؟ انظر إلى أي بلاء وصلت بك وأي بلاء تركتنا فيه. لا أريد لحسن أن يمر بهذا. عن ماذا تتحدثان؟ لا شيء يا أمي، لا شيء. زهرة، لا تظني أنني أقل قلقا منك. سأحاول، لكن لا تدعي القلق يتسرب إلينا ويشلنا. أنا متأكد من أن حسن تصرف بما تقدر عليه. كل ما أعرفه أنني فقدت زوجي لسنوات. لا أريد أن أفقد ابني. يا حسن، أنت رغم صغر سنك فإنك فتى نابه وناضج، وعلى مثلك يعول. كما أنه يكثر من الأسئلة. هذا يحسب له، لأنه يسأل السؤال الشافي الذي يغذي قلبه، وهذه صفة من صفات الفئة الناجية بإذن الله. كنا نقول إن الكفر بالطاغوت هو عروة الإيمان الوثقى، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. تفضل يا حسن. لقد سألت رافع عن معنى التترس، فما أجابني إجابة شافية. يا بني، سقوط الضحايا جراء الانفجار جائز، ولا يلحق بالجماعة التي تقوم بها إثم أو ملامة أو ذنب ديني، لأن المقصود بالقتل هو العدو وليس من يحول دونه مصادفة. نكتفي اليوم. أحدثكم في المرة القادمة عن الولاء والبراء، وهو أصل في العقيدة الجهادية. هل تشربين؟ تعالي. هذه. تعالي. تعالي. إيه عندي؟ تعالي، لاعبيها في غرفتها. تعالي.
أما زال هذا الموضوع يلح عليك يا ليلى؟ ماذا تستطيع جمعية أو جمعيات أن تقدم غير الإشفاق لبشر دمرت حياتهم العمليات الإجرامية؟ تستطيع بأن تجعلهم يحسون بأن حياتهم لم تنتهي. أحقا تستطيعين؟ أو يقدر غيرك على هذا؟ هذا وباء يجب القضاء عليه كليا وليس الإشفاق على ضحاياه. نيتك طيبة يا ليلى، ولكن هذا لا يكفي. أنا لم أعد أؤمن بهذه الأمور. إنهم يشنون علينا حربا وحشية شاملة، ومجابهتها لا يكون بهذا. كأنك مقاتلة يا هند. ليتني أستطيع. نعم. هذه آخر مرة أكلمك فيها بالهاتف. نعم. لا أدري كم تستغرقني هذه الرحلة، ولا أدري ما سيكون مصيري، لكني أردت أن أقول لك يا هند إن هذا العزم أنت التي أوجدته في. أعرف هذا، لكنه لن يحول بيني وبين ما عزمت عليه. أنت ترجع يا وهيب إلى بلدك لتواجه مصيرك، لست راجعا إليه. عليك أن تدرك هذا، ولا يهمني متى تصل، فلست من سيكون في استقبالك. يهمني ما سيكون منك بعد أن تصل. قد لا أراك ولا أسمع منك، ولكنني أقدر لك هذا الموقف دون أن يمحو ما كان منك في السابق. حسنا، مع السلامة. إنه وهيب راجع ليسلم نفسه. أنت أقنعتيه؟ ربما. هل حقا فعلت هذا؟ لا أدري يا ليلى. الآن عرفت أية معركة تخوضين. يا بني، إخوانك الذين كانوا هنا سيوزعون على مراكز التدريب. فما منعني أن أكون بينهم؟ صغر سنك. إني مستعد لأي عمل أكلف به. يا بني، حين التقيتك أول مرة قلت لك إن مثلك من يعول عليه، فكن صبورا، سيأتي دورك. هناك رسالة يا بني يجب أن تبلغها أباك. وكيف سيخبر أباه وهو يلتزم في مجيئه إلينا السرية والكتمان؟ يقول له إن شخصا ما التقاه وقال له إن من يخون الجماعة يطاله عقابها. أية خيانة؟ وما شأن أبي؟ أبوك كان من خيرة المجاهدين، ولكنه حاد عن طريق الحق. يعرف الكثير عنه، فإن كتم سلم، وإن باح طاله عقاب الردة. وأنت وابنه الوحيد، فكن عنصرا في صلاح أمره يا بني. زهرة. نعم يا عمتي. أين فرج؟ لا أدري. أنت دفعته إلى الخروج، فإلى أين؟ وحسن غائب طوال النهار. لا تقلقي، سيعودان. تعرف طريقك من هنا، وحاول ألا تتصل بنا إلى أن أتصل أنا بك. حسناً؟ حسناً. إلى اللقاء. إلى اللقاء. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
إن رجع حقا وسلم نفسه فقد يستفيد من قانون العفو. هي لا تهتم لشخصه يا رشيد. فبماذا تهتم إذن؟ تهتم لنتائج التحقيقات إذا سلم نفسه. ولماذا تخاف؟ ما الذي يعنيها؟ لأنه يعرف الكثير، حتى أنه ماذا؟ قد يعرف من حاول قتلك. وهيب؟ نعم وهيب. يعرف من حاول قتلي وهي تعرف هذا وتسكت؟ لا أعرف. ليلى، كيف تسكت وهي تعرف من قتل أولادها بفعلتهم؟ وأنت أيضا تعرفين. كلام النساء لا أقف عنده يا رشيد، حتى لو كان حقيقة. ما الذي نستفيده إذا عرفنا ذلك؟ نحن لم نخسر إلا الحديد، هي خسرت أرواح. قارن ذلك بنفسك ثم حاسبني إن كنت مخطئة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسن، رجعت؟ ما كنت تريدينني أن أرجع؟ ما هذا الكلام الذي تقوله؟ أين أبي؟ خرج يبحث عنك. يبحث عني؟ وهل أنا طفل صغير ضائع ليبحث عني؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. حبيبي حسن، ما بك؟ ما الذي يجري معك؟ ما بي لا شأن لغيري به. وقد تم الإبلاغ عن انفجار في ساحة رسل حوالي الساعة 9 صباحا، وثم الإبلاغ عن الانفجار في ساحة إدغوير حوالي الساعة 9:03 صباحا، لكن الشرطة تتوقع أن الانفجار ما رأيك في هذا يا شيخ؟ شارع ليفربول. أنا فعلا محتار. محتار بماذا؟ لا أدري. هل أصر؟ لأن تلك الأمم قد ظلمتنا نحن العرب المسلمين، وهذا انتقام منها، أم أحزن لأن بهم أبرياء لا ذنب لهم. يا بني، رفع الظلم ومقاومته حق مشروع للإنسان، والجهاد في سبيل ما هو خير وحق واجب، لكن على المجاهد والمقاوم أن يحدد عدوه ويعرفه ويقاومه وجها لوجه، لا أن يتخبط تخبط عشواء ويقوم بعمليات عشوائية عمياء يذهب ضحيتها الأبرياء. فوالله لو علمت أن أمرا قتل فيه 99 يشملهم عمل ما وبينهم فرد واحد بريء لا ذنب له ولا جريرة لغضبت له. حسب الناطق بيانا حسن، على الانترنت. هل تريد مني شيء؟ ومسؤولين المستشفيات أريدك أن تصفي نيتك ونفسك وتخرج من حيرتك لتتقبل ما هو خير وترفض ما هو شر بعقل نير. راسل سميث مساعد مدير الإسعاف يخبر الصحفيين أن هناك 45 حالة قد تمت معالجتها بجراح خطيرة وجراح ما فوق الخطيرة. هل أخبرك أين كان؟ لا، لم أستطع أن أكلمه، فقد عاد بنفس مضطربة. تعرف فرج، لم أرى حسن من قبل كما هو الآن. وأين هو الآن؟ منذ دخوله أغلق على نفسه. دعه الآن، تكلمه في وقت آخر. بل يجب أن أراه وأكلمه، فالخطر عليه من عزلته ومما قد تسول له نفسه. لا تلحقي بي. ما سر هذا الاهتمام به؟ فرج الطحان يعرف الكثير عن إخواننا في الجماعة، وخاصة أولئك الذين كانوا في أفغانستان، وهو من خيرة من أعدوا للجهاد، فإذا انفرط عقد الكلام عنده
أودي بالكثيرين منهم. لقد التزم الصمت منذ رجوعه. لم يتكلم في غوانتنامو، فهل سيتكلم هنا؟ إن أدرك أننا توصلنا إلى ابنه الوحيد فهذا سيمنعه. حسن سيكتم عنه. ما آخر أخبار تفجيرات لندن؟ ما من أخبار جديدة إلا أن هنالك جماعة تطلق على نفسها قاعدة الجهاد في أوروبا أعلنت مسؤوليتها عن التفجيرات. هذا عمل تعتز كل جماعة بأن تنسبه إليها. يجب أن نتعلم من إخواننا في الخارج قوة التنظيم ودقة التنفيذ. بالنسبة للجواب على هذا السؤال، فإننا لن نتوانى عن مكافحة الإرهاب أينما كان. الرئيس بلير ليس هكذا يحارب الإرهاب، وإنما علينا اجتثاثه من جذوره. نعم، لسنا الآن بصدد مناقشة ما آخر الأخبار؟ القوانين التي ستوضع لمكافحة. بوش يصاعد وبلير يقول ليس بهذا يحارب الإرهاب. نحن سنضع قوانين، وأنا أوافقه. لو أن هذه الدول المتحكمة بمصائر العالم التفتت حقيقة لمشاكل العالم ومآسيه، لاستطاعت أن تحصر ما يسمى بالإرهاب وتقضي عليه. ألا يدركون أن في مستنقعات الفقر والتخلف تنمو خلايا الغضب والتطرف؟ ألا يدركون بأن عدم حل قضايا العالم العالقة وعلى رأسها القضية الفلسطينية حلا عادلا سيظل يولد العداء ويتوالد منه العنف؟ إن لم توجد عدالة في هذا العالم فسيظل العنف، وربما العنف العشوائي، هو عدالة المظلومين المحرومين. وتم نشر بيان على الإنترنت. عالم لا يطاق، الأبرياء فيه يسددون حسابات الجناة الحقيقيين بدمائهم. يكون هناك هدد يخطر عفوا. من الذي يهددني بعقاب المرتد؟ والردة عن ماذا؟ شخص غريب وغامض لقيني وعرفني فبعث بهذا الذي نقلته إليك. أنت تكذب يا حسن، تكذب. قل لي أين كنت ومع من؟ ولم تغيبك عن المدرسة؟ أنا لا أريد ما نتعلم في هذه المدارس، فكله لغو وبدع. من قال لك هذا؟ وصلت إليه بقناعتي. قناعتك؟ قناعتك أن تكون أميا جاهلا؟ بل في أن أكون مؤمنا مجاهدا. اسمع يا حسن، ستقول لي الآن أين كنت ومع من، ومن الذي لعب بعقلك. بل من رد لي العقل وفطرة الإيمان. لماذا تنكر علي ما كنت أنت فيه؟ الذي كنت أنا فيه؟ ما الذي كنت أنا فيه؟ ها أنت تراني أمامك. أراك الآن، لكن أنا لم أعرفك من قبل. عندما تفتحت عيناي على الدنيا لم تكن موجودا. كانوا يقولون لي إن أباك مجاهد بطل. حتى عندما انقطعت أخبارك عن أمي صاروا يقولون إنك مجاهد وشهيد، شهيد وإن مثواك الجنة. هذا كل ما كنت أسمعه عنك، وتلهفت لرؤيتك. هذا كله كنت يا حسن، كنت، وها أنا ذا أمامك. فما الذي تريده أنت؟ الذي أمامي ليس مجاهدا وليس بطلا، بل عامل بسيط. هذا هو الذي أمامي. كنت تريدني أن أقتل لأكون شهيدا، أو أن أظل معتقلا لكي تظل هذه الصورة في خيالك؟ كل ما أريده هو أن لا أحرم من أن أكون مثلك مجاهدا. جاهدا مع من؟ وضد من؟ أنا كنت أقاتل احتلالا، كنت أقاتل عدوا محتلا. أنت تريد أن تقاتل من؟ تريد أن تجاهد ضد من؟ تريد أن تسفك دماء الأبرياء، أن تدمر، أن تخرب. أهذا ما تريده؟ أنا كنت أقاتل لأنصر الحياة. أنت ماذا تريد؟ تريد أن تقاتل لتنصر الموت على الحياة؟ بل لكي أنصر الإيمان على الكفر. الإيمان الذي يريده الله من عباده المؤمنين
بناء الحياة لا هدمها، إعمار الأرض بالخير لا خرابها بالشر. حسن، يعلم الله كم هي غلاوتك عندي، وكم أنا آسف على سنوات عمرك التي غبتها عنك، لكن ليس بيدي، ليس بيدي.